كافي ابد ما ابقاني، خنتي بعد لا تكذبين، واللي يقهرني بصراحة غيري من تتوسلين. كافي ابد ما ابقاني، خنتي بعد لا تكذبين، واللي يقهرني بصراحة غيري من تتوسلين. صورتك انتي شفتهاني بجهاز واحد وبيها فتح لي الاضوية وطلع رقمين انت عندك، والقديم مغلق وخارج نطاق التغطية. بالي يمك، بالي يمك، ربي احفظها اقول، والله حتى بجيبي شايل ادعية. كنت اتمنى الاحبها ما تخون، كنت اتمنى الاحبها ما تخون، وظلت بنفسي بعدها الامنية. ما جرحتك وابد ما حاكي عليك، وبوفائك انا كنت اتباهى بيك، وايدي ربتها بتعب كنت انا اقول ثقتي خزيتيني هاي التربية، مغلق وخارج نطاق التغطية.